السلام عليكم، أنا دخوش عياش من ولاية مسيلة، نخدم هنا في بوسعادة. عندي مدة واحد 3 سنين ولا 4 سنين وأنا خدام هنا. نخدم القصعة، نخدم المهراس، نخدموا أي كيكوط، المهم أثاث حطب كنا نخدموها. نجيبوا القصعة، نجيبوا المهراس، المهراس نخدموه مكسر، نخدموها، نخدموا قال كيما نقولوا المهراس مكسر نعاودوه نخدموه. القصعة، الجفنة الكبيرة، موس بوسعادي، نخدموا أي حطب نخدموه. وهذه المهنة تاعنا من اللي خلقت الجدود وجات من الجد الكبير اللي جا صغير، ومن بعد الخال، ومن بعد العم، ومن بعد الجد، ومن بعد جات، وبدينا نخدموا في الخدمة هذه. خدمة مليحة، مش مليحة، خدمة شرف، الله يبارك ما شاء الله. الناس كنت تخدم فيها، واحد يجيب لنا قصعة، واحد يجيب لنا مهراس، كاين اللي يجيب قصعة مكسرة نخدموها له. لأي الناس كيما نقولوا اللي عندهم الحطب، عندها واحدة 40 سنة و30 سنة و50 سنة، كنا خدموها. قاعدين هذه المهنة تاعنا. وش راح نقول لك بن عمي، هذه الله غالب، الخدمة تاعنا جات خبزة مرة. منطقة بتاع بوسعادة ما شاء الله، الناس طيبين ما شاء الله. انا راني نخدم في ال centre-ville تاع بوسعادة، مسمي سبيطار، كيما ال marché، ال marché الصغير هذا اللي منا تاع الطريق الكبيرة. عندنا القصعة، عندنا البيقنون، عندنا الدردار، عندنا القفش، عندنا الصنوبر، عندنا الصفصاف، القفش، وعندنا المهرس تاع الكروش. يجي من الكروش، يجي الكروش هو الاول، ومن بعد يجي اللوز، ومن بعد يجي الدردار، ومن بعد يجي الصنوبر، من بعد عندنا ثاني ولينا نخدموا حتى في الكراتوس. كراتوس ثاني يصلح مهراس. من الكروش انصاف الكروش كاين تاع بكري خير من تاع اليوم هذا اللي راه متور دوكا. كاين اللي مليح وكاين اللي مش مليح. البيقنون هو احسن حطب، البيقنون عندنا هو احسن حطب، ومن بعد يجي الروراو، الروراو ثاني مليح، الدردار ثاني مليح. الدردار ثاني لا ضربته سخانه وكذا يعواج، واللي طويل ما يسقموش حتى واحد، يسقموا الا الماء. المهرس ثاني كيما فيك، عندنا كيما نقولوا الصنوبر، كاين اللي يطلق المروره وكاين اللي ما يطلقش المروره. كاين الناس راه تشري بارك، يشوفوا كبير والله يبارك الله يبارك، ما هو بالقد، ومن بعد يلا يشري. حنا عندنا المهرس الصغير، عندنا كيما نقولوا البار، البار من 150 هو طلع، تاع زوج خبزات من 250 هو طلع، عندنا من ربعة خبزات من 800، 750، 650، 550، كل واحد السومه تاعو كيفاه يسمى على حسب الخبزه. كاين كيما نقولوا خبزتين 250، ست خبزات 450، وخمسه هو طلع ب 800، ب 750، ب 650، ب 550. وكاين اللي ما عندوش ثاني نساعدوه في الاسوام. الاسوام راهي كيما نقولوا النص وفيها الخدمه ثاني. électricité راه يجبد، l'alcool يجبد، ال vernis يجبد، الخدام يجبد، راه كلش تجبد. هما راهم يسخبوا القاشي تاعنا، راه يلحق يشري القصعه هذه ب 50000 يبيعها ب 70000. دير له حسابها، الخدام قداه، électricité بقداه، ال colle بقداه، ال vernis بقداه. البيدون تاع ال vernis راه ب 400000، ال colle راه ب 600000، électricité سي محمد راه يجيب 4 ملايين، 5 ملايين.